رجولتك. انا دابا شاكير كنشكك لك في الرجولة نتاعتك الا ما جبتيش داك التسجيل اللي كتقول انا قلت الدوري الاماراتي. سير الله يخزيكم ويلعنكم لعنه لعنه، باغيين توسخوا ابرنوس باش ما كان. هاد خيتي هادي البارح عرفتي دارت ال live شنو سميتو العنوان ديالو؟ جميعا ضد قذف المحصنات. هاد السيدة هادي دايرة live كتقول لك لا لقذف المحصنات. هي التاريخ ديالها في قذف المحصنات، اقسم بالله العظيم يندى له جبين اي واحد فيه شوية نتاع الحشمة. داكشي اللي دارته في المحصنات ديال المغربيات والله حتى تبقى حيران. انا بغيت نعرف انا هاد la mythomanie اللي عندهم، هاد la schizophrénie اللي كيعيشوها، راه كنقول لك ما كيتلاقاو حتى يتشابهوا. راه هي سيركولاغيول دكتورة كازاويه، هاد خيتي هادي مع اخرين، مع غير الناس اللي كيديروا الفضائح والفضائع، وباش زعما يحاولوا ما يبانوش غير هما اللي موسخين، خاصهم يوسخوا الاخرين بالكذب والبهتان. انا ما عمرني جبت لك هاد القضية هادي، وكنتحداك تجيبيها وتجبديها. سمعتي؟ ثم داك القضية اللي قلت لهم انا، داك ال live ديال اش كيناقش كذا كذا، وجبتي الدكتور اقرمان وجبتي الاخوان اللي كانوا معاك والاخوات اللي كانوا معاك، بقى معاك شي واحد منهم؟ الدكتور اقرمان غادي يشرف ويبقى معاك انت بهذه الطريقة هذه؟ ياك هربوا. نقطة رجع للسطر، ماشي هرب. المستشار ماشي كعط موقف حتى لسيبيريا، بقى يجري مسكين في الماء. شكون غيبقى معاك اختي وانت لا اخلاق لا تربيه ولا لا لا؟ شكون غيبقى معاك؟ شكون هذا اللي عنده ضره ديال الاخلاق ديال العقل اللي يبقى معاك اختي؟ الله يرحم ليك الوالدين. والاخوات الاخرين راه بالسيف ما يهربوا ويسلتوا، لان الماضي ديالك اسود في قذف المحصنات والسب والقذف والكلام النابي، بالسيف ما يهربوا. وملي هربوا ما خليتي ما قلتي فيهم، وضربتي لهم في الاعراض نتاعهم. ضربتي لهم في الاعراض نتاعهم. دابا جاي تكلمي على المحصنات وهن محصنات. هذوك الاخوات اللي ضربتي فيهم، لا ما نذكر سميتهم لان ما بغيتش انا نحط الشبهة على شي اخت ولا شي كذا، ولا زعما تسمى نلاقي شي سلك مع شي سلك ولا لا. داكشي اللي قلتيه في الاخوات السيدة المحترمة، راه خصك تغبري تمشي، خصك 7 سنين تاع الكفارة باش يلاه سيدي ربي يغفر لك ويتوب عليك. وجايين دابا، ولكن مزيانه الكوكب باش يعرفوا الناس مع من راه هادي سيركولايور، ها البعتيه، ها بنادم، يعني الاعراض ديال المغربيات والمغاربة ما خلاو ما قالوا فيهم، ها الهبيل الاخر كيبتز بوشتا المبتز بوشتا. عندي واحد الفيديو ما عارفين شتو، غادي نقلب عليها بوشتا ونعطيك هذا échantillon. ها échantillon، انا راه كنقول لك بعد عليا، سير بحالك بوشتا، درتي الزبايل ميك عليا، انت مازال مصر. انا غنقلب لك على واحد الفيديو يا ربي نلقاه، لان ما عارفين شتو، خصني نقلب على شكون نشرو باش نسمعوا واحد الشهادة publique. لا والو. الاخوان كنقلب الى شي واحد فيكم يقدر يبارطاجي معايا غير الاسم، يكتب لي غير في الخاص ديال privé، يكتب لي شكون ناشر الفيديو ديال الاخت امينه. الاخت امينه اللي سميتها ماطيشه، كيقولوا لها ماطيشه، امينه تعرفوها، دارت واحد الشهادة كيفاش بوشتا نشرت تصاور نتاع بنتها ونتاع مرتها ونتاع كذا ونتاع اختها ولا ما عرف خالتها ولا. شتي مع من راك متحالف دابا يا سيركولايور؟ تدعي الدفاع عن المغرب والصورات المغربيات التي اساء اليها سعيد برناص بكذا والقاف وكذا وكذا وكذا. ما عمرك تسالتي مع راسك يا سيركولاغيول لماذا لم يؤمن بموقفك احد من العقلاء؟ غير اللي عنده ماضي، غير اللي موسخ، بقاو معاك الموسخين ديال التيك توك. ما عمرك تسالتي مع راسك لماذا لم زعما شي واحد هكذا؟ ها انت اللي عند جاتك الغيره، ها انت بوحدك، ها انت اللي فيك البيضاء شادها نعم سيدي ليك من 9 الصباح عند بوشتا حتى لكذا. ها انت زعما الاخرين ما يمكنش هكذا. نشوفوا شي اخوان اخرين، اساتذه، دكاتره، محامون، فهمت، ماشي ضروري قاريين، يكونوا محترمين هكا ويشدوا معاك الخط. والو، وتقول لانك تكشفتي وتفضحتي. دابا نسمعكم قبل ما يوصلني، نشوف ما ربما نلقى داك الفيديو نتاع بوشتا. هذا échantillon نتاع ال public، اما ال privé راه مازال غادي نقلب له على الضحايا نتاع بوشتا وغيطلعوا عندي في ال live هنا، شحال من واحد ابتزو وشحال من واحد خدالو وشحال من واحد هددو. كنقولها لك بوشتا، انا عارفك دابا انت كطلب السلة بلا عنب، راه سمعتك اليوم وسمعتك البارح طالب السلة بلا عنب مع ابرنوس، وسمعتك كتقول لهم يا ربي ما لقيتش كي ندير نتفك. ساهله، بغيتي تفك اجمع راسك وسير فتح على الكراغيله كما كنتي دير. صافي الاذان الاخوان، الله اكبر على الحق، ما توقفوش التكباس، وتحياتي. لا اله الا الله. ردوا التعليقات الاخوان. دابا كل واحد من الاذان فين كيودن. اذا هذه نتاع بوشتا باش نسالي الموضوع ديال بوشتا. بوشتا سمعتك البارح وسمعتك اليوم كطلب السلة بلا عنب، كتقول لهم ما عرف كي غنديروا نخرجوا من هذا الشيء، كتقول لهم بانه تواصلوا معاك ناس كيقولوا لك بوشتا هذا الشيء راه ما هوش، بينك وبين هذوك اللي تواصلوا معاك، لان الامر فعلا راه تورطتي فيه وغادي تزيد تورط فيه. انا كنقولها لك، سير اخويا بحالك، فتح الكراغيله ودير اللي بغيتي، وخصك تعتذر بعدا للمغربيات والمغاربة. وهذاك الشيء ديال الابتزاز تعاود ديرو، راه عندي تسجيل كتقول بانك جمعتي وجمعتي وجمعتي، راك جمعتي ما عرف شنو جمعتي، المعلومات والمعطيات، وغدير شي مرة شي شكاية ولا شي حاجة. هذه هي الطريقة باش كيصيدكم، هذه هي الطريقة باش كيصيدكم اخوتي المغاربة. راه زعما كيحاول يبين لكم بان راه عنده ما عرفش ال réseau وعنده détective privé، راه ما كاين والو، سوقو خاوي. شتي بوشتا افراغ سوق في هاد التيك توك، اقسم بالله الا سوقو خاوي خاوي، ما عنده والو. لان انا كنت كنسمع شحال هادي كيقولوا بوشتا خطير وعنده والله ما عرفنا اش كيدير وكذا، الناس كانت كتفهمتي عنده ما عنده والو. الشريف ديالي عنده الا صيفط لك شي امل وراه كيديك العنوان، الا دخلتي معاه في شي عملية ديال شي فلوس ولا صيفطتي له شي حاجة، جمع شي حاجة، راه كيديك المعلومات الخاصة وكيجمع les cartes nationales، والا كان شي تصويره قلب عليها في الفيسبوك كيجيبها. اش غيدير؟ اش منين غيجيب؟ وكيبين بان زعما كيعطي ديك الصورة ديالو بحال انه مزكى من طرفه، ما مزكى ما والو. راه كيديروا حتى المظليين، راه سميتو هذاك اسد الصحراء، اسد الصحراء سمعتو جوج مرات، انا سمعتو كيصرح بانه كيخدم زعما شي وحدين من موراه من الدولة. شتي التشويه نتاع الصورة ديال الدولة كيفاش دايرة؟ زعما وكانه شي ناس ديال الدولة راهم من وراهم. هاد الهضرة هادي راه ما راه عندي وغادي ندوزها، غادي ندوزها باش هاد الناس هادو يعرفوا التشويه اللي كيديروه مقصود للدولة. التشويه المقصود اللي كيديروه للدولة، الدولة ولا شي جهة من الدولة ولا شي مؤسسة من الدولة غتراهن على مسندر، غتراهن على مشاكل وثقوب. شد الهبل، اش باغي تحمقونا هنايا دابا نتوما ولا؟ بقاو تلعبوا هاد اللعبة هادي، انا كنقولها لكم، بقاو تلعبوا هاد اللعبة هادي بشوية عليكم، شوية. سير نمشيو اسيدي دابا الى نمشيو واحد المرة. استغفرك يا الله. غادي نشوفوا هذه واحد المداخلة نتاع السياسي الكولايور. اسمع. ياسر. تحياتي يا سيدي عزيز، بارك الله فيك. غير جوابا على الاخ يوسف بان العثماني يتكلم العربية، العثماني حاله خاصة. واحد يونس سي يونس، العثماني حاله خاصة. حنا راه كان عندنا وزير ما كيعرفش العربية كاع، عندنا السي الهاروشي رحمه الله ما كيتكلمش بالعربية بمرة. اللي كيتذكروا شي واحد الوزير الهاروشي ديال وزارة الصحة كان لا يتكلم العربية. اما لا دخلتي للدواليب الديوان الملكي وما جاوره راه ما كايناش العربية تما. اما الوطن سمعتوا؟ سمعتوا ياسر كولايور فين وصل؟ فين دخل؟ نعاودو نسمعو. عزيز بارك الله فيك. غير جوابا على الاخ يوسف بان العثماني يتكلم العربية، العثماني حاله خاصة. واحد يونس سي يونس، العثماني حاله خاصة. حنا راه كان عندنا وزير ما كيعرفش العربية كاع، عندنا السي الهاروشي رحمه الله ما كيتكلمش بالعربية بمرة. اللي كيتذكروا شي واحد الوزير الهاروشي ديال وزارة الصحة كان لا يتكلم العربية. اما لا دخلتي للدواليب الديوان الملكي وما جاوره راه ما كايناش العربية تما. كيفاش ما جاوره؟ كيفاش الديوان الملكي وما جاوره؟ وكيفاش الا دخلتي؟ ومنين جاتك المعلومة؟ وعلاش تقصد انك تشوه الناس اللي خدامين في مؤسسة الديوان الملكي وتقول للمغاربة بان شي واحد دخل عاود لك ولا انت اللي دخلتي وما كيتكلموش العربية؟ ها علاش؟ علاش انت اصلا توصل للديوان الملكي؟ علاش انت اصلا توصل للمؤسسات المحسوبه على صاحب الجلاله؟ علاش؟ هذه اسئلة كتطرح. اذا كانوا الامراء والاميرات وولي العهد وصاحب الجلاله يتحدثون اكثر من 5 إلى 6 لغات ويمكن اكثر، ومن بينهم اللغة العربية والدارجات والامازيغيات، هادشي اللي كنعرفو حنا كمغاربه، هادشي اللي كيعرفوا المغاربة كاملين على الاميرات، سمو الاميرات والامراء، وعلى ولي العهد وعلى صاحب الجلاله. هذا ما نعرفوه كمغاربه، على الاقل واحد 5 6 7 اللغات، ومن بينها اللغة العربية والدارجه والامازيغيه. غادي تجي انت تقول له، غادي تجي انت تضرب في الديوان الملكي. ما عرفش السيد ياسر كولايور بان الديوان الملكي فيه في ارقى المستويات ديال سميتو ديال الاطور ديال المغرب، يعني في مختلف اللغات، في مختلف les disciplines. جاي تقول لهم لا، ما حدث ولا حرج، وتتحدث وكانك كنت معاهم دخل داخل. هذا ماشي تطاول، هذا ماشي هجوم على المؤسسة ديال الديوان الملكي. اطلق الفيديو كامل، ها هو الفيديو أما كامل. الوثائق حدث ولا حرج، الإدارات كاملة الفرنسية فهي لغة مستعمر. وهنا لما نقول لغة مستعمر ايوا هادشي اللي بغيتي تسمع. نستحضر. الهيطوكي، هادشي اللي بغيتي تسمع، ها انا طلقت لك كامل. شتي يا الهيطوكي كنقول لكم ما تجبدوش الحناش، ها هو كيقول اسمع الهيطوكي، بغيتي تسمع كامل، اسمع كامل الهيطوكي. رحمه الله ما كيتكلمش بالعربية بمره. اللي كيتذكروا شي واحد الوزير الهاروشي ديال وزارة الصحة كان لا يتكلم العربيه. اما لا دخلتي للدواليب الديوان الملكي وما جاوره راه ما كايناش العربية تما. اما الوثائق حدث ولا حرج، الادارات كاملة الفرنسية فهي لغة مستعمر. وهنا لما نقول لغة مستعمر نستحضر وقفه وزير ضد رغبة كيفاش لغة مستعمر؟ شكون مستعمرنا يا ياسر كولاغيول؟ من يستعمرنا؟ شكون اللي راه مستعمرنا يا ياسر كولاغيول؟ ايوا جاوبوا الهيطوكيين، شكون اللي راه مستعمرنا دابا في هذا المغرب هذا؟ شكون راه مستعمرنا؟ شكون هذا المستعمر عندنا في هذه البلاد؟ شكون؟ شكون راه هاد الهضرة خطيرة جدا، هذه خطيرة جدا صاحبي. كيقول لك الفرنسية لغة المستعمر، مستعمرنا فرنسا دابا؟ لا. شكون كتقول ان المغرب مستعمر؟ مادام كتقول كاين مستعمر غتقول لي كان، ايوا راه كنقولوا له المستعمر السابق، انت ما قلتيش المستعمر السابق، انت ما سميتيش لغة المستعمر السابق، قلتي لغة المستعمر. هادشي راه خطير، خطير جدا. إذا أعيد التأكيد مرة أخرى، ياسر كولايور يتهجم على الديوان الملكي وعلى الموظفين تاع الديوان الملكي، يصف المغرب بأنه مستعمر لأن قال لغة المستعمر. قبل خلينا دابا من لغة المستعمر مستعمر من بعد، دابا نجمو غير المؤسسات اللي يهجم عليها. كاين فيديو ها هو سمعتوه يتهجم على الديوان والموظفين تاع الديوان الملكي، يتهجم على الدرك الملكي، الأمن الوطني، القوات المسلحة الملكية التي اتهمها في القضية نتاع داكشي ديال سمارة ولا ديال سمارة أعتقد، ياك صافي. وزارة الخارجية تهجم عليها، وزارة الداخلية تهجم عليها، هادو مؤسسات سيادية. ملي كنقولوا سيادية كنقولوا سيادية، راه ما كنتكلموش على انتقاد لمؤسسات حكومية منتخبة، لا كنتكلموا على مؤسسات سيادية. وزارة التعليم نقولوا بأن راها منتخبة، على رأسها وزير منتخب عنده الحق ينتقد، ماشي مشكل تنتقد السياسة كدا هادي قرارات معينة تقدر تنتقدها ما فيهاش مشكل. حنا راه دولة ماشي ديال ما تناقش ما تنتقدش، حنا كنتكلموا عن مؤسسات سيادية باش تعرفوني فين كنهضر انا. لصالح من ياسر كولايور؟ ودابا ملي بان لك انك dévier بداك الطريقة واحدة اخرى، dévier dans le sens ديالاش؟ ديال انك تلعب هذه اللعبة هذه الخبيثة في كل مرة تحاول ان تثبت للمغاربة بان شي حاجة ما هياش في بلادهم، وجاي تلعب فيها كل مرة كتجبد لينا داك 339 وداك الشيء ديال السعيديه. راه نهضروا على هذيك ديال السعيديه، هذوك الشهداء نتاع السعيديه اللي ما بغيتش نفتح عليهم انا live، وانت بقيتي ما عرف شحال وانت شاد في داك الملف. لصالح من ياسر كولايور؟ لصالح من؟ ملي كتشوف الدولة ساكتة في هذا الموضوع، والصحافة المغربية ساكتة، والتلفازات المغربية ساكتة، علاش انت فيك بالضبط الدودة وكتكلم في هذا الموضوع؟ جاك سكريبت ياسير، انا كنقول لك جاك سكريبت، جاوك اوامر تحل داك الموضوع. نقول لك علاش، نقول لك علاش، وتبقى فيه لايام وشهور باش تعطي الانطباع للمغاربة بان بلادهم ما بقاش، بان الدولة نتاعهم ما كدير والو من اجل استرجاع الجثث ديال الشهداء. ونقسم لك عليها بالله باش تعطي الانطباع للمغاربة بان الخارجية ولا المؤسسة ديال البلاد ما داروش شي حاجة، وكيطلع جزائري ويتلذذ وانت مخليه يتلذذ على المغاربة، والمغاربة كيتفقسوا في التعليقات. هذه درتيها كان تثبت ما اقول على انك كتخدم اجندة ماشي مغربية وكتخدم الكراغله. ملي غتجيب انت 10 ايام ولا 15 يوم ولا شهر في هذا الموضوع هذا، راه ما جايك 339 من بعد هذاك بوحدو وغنفرشك فيه عاود حتى هو. خلينا غير في هذا دابا ديال، لان المبردع الهيطوكي، اودي اقسم بالله العلي العظيم الا شي مرات انا بنادم اللي كنلقاه مبردع هكا كنفقد لياس اخوتي، كنفقد لياس. ملي كيطلعوا جزائريين وكتعطي لهم الفرصة فين يتلذوا بداك الشيء اللي كيديروه في حق الجثتين وفي حق المعتقل، شنو الغرض ديالك؟ باش تبين بان الكراغله راه قويين وحاكمين، ها، وحتى واحد ما يقدر يحاسبنا، حتى واحد ما يقدر يجي يدي شي حاجة ولا يدير شي حاجة. علاش ما تسالوش الهياطكه؟ لماذا كل الصحافة المغربية وكل المؤسسات ساكته؟ وإلا كانت شي حاجة راه كدار في السر. علاش ما تسالتوش الهياطكه؟ غير ياسر بان لكم انتم الوطني الوحيد في هذه البلاد هذا غير ياسر كولايور بوحدو. لو كانت بغات الدولة تتكلم في هذا الموضوع على المستوى الاعلامي غتخليها ياسر يتكلم. الهياطيكه المكلخين اللي تابعينه بالجاوي وتابعينه بالبخروج وتابعين جلاله، المكلخين المزلجين، ما عمركم طرحتوا السؤال كيفاش هاد السيد هذا الوحيد اللي كيتكلم في هذا الموضوع بهذه الطريقة هذه ويطلع جزائريين؟ اش غيقولوا لك الجزائريين؟ النهار الاول دير الله فيه ساعة، فيه ساعة، ياك اللي غيقولوا لك الكرغولي اليوم غيقولوا لك واحد اخر غدا، وكيصيفطوا لك العملاء نتاع ال DRS، الخدامة نتاع ال DRS يطلعوا عندك ويقولوا لك شتي واحد شنو قال لك، نسمع لك وشنو قال لك. والمغاربة كيتعصروا الاما لتحت في التعليقات. قال لك انا ما كرهتش هذاك اللي حكموا عليه هذاك اللي تيراو عليه اللي داك ديال العسكر الجزائري اللي تيرا في داك الشهيد داك ديال السعيديه، نسيت شنو قال له بالضبط. قال له راه حكموا عليه، قال له راه المحكمة الجزائرية حكمت عليه، عطاتو 10 سنين ديال الحبس. قالت له علاش ما، يا ربي مشات لي، خصني نقلب عليها ونسمعها للمغاربة، خصني نقلب عليها ونسمعها للمغاربة. ثم ملي 3 ايام وانت تضرب في شوقي بن زهره، منين جاك السكريبت ياسر كولاغيول؟ من اين جاءك السكريبت لتضرب في شوقي بن زهره؟ وما دخلك انت اصلا؟ علاش ما ديرش بحال المغاربة كاملين ضاربين الطم بيناتهم؟ علاش انت بالضبط 3 ايام وانت تضرب في شوقي بن زهره؟ منين جاك السكريبت تاع كولاغيول؟ شتو الهياطكه، شت يا سي بوشتيلا كتفرج؟ اش كنقول لك، الشغل كبير ابنادم، الشغل كبير. شتي هذيك القضية ديال الشهداء ديال السعيديه، كاينه واحد السيدة سمعتها انا في live وما بغيتش نكونتاكتيها في ال privé. واحد النهار قالتها في واحد ال live، قالت وصلوها نفس المعطيات اللي وصلت لياسر كولايور. هاد السيدة كتكون في اوروبا. شكون وصل لكم هاد المعطيات؟ شكون وصلكم هاد المعطيات هذه؟ جاوبوا المغاربه، جاوبوا المغاربه، منين جاوك دوك المعطيات؟ هذيك الوثيقة اللي تسربت لك من المحكمة منين جبتيها؟ شتي هاد الشيء اللي كديروا دابا باش هاد اللعبة كاملة على ابرنوس، باش زعما تلفهم على الاسئلة الحقيقية، ما غاديش تقدر لك، ما غتصدقلكش، ما غاديش تصدق لك. انا نشرحها لك بهدوء وبوضوح. هذا الموضوع نتاع القصيدة والتدوينات غتبقى غادي به غادي به غادي به حتى غيتسالى لك، وانا ما غنناقشوش دابا، انا راني قولي قلته في ذلك. القضية نتاع التدوينات والمقالات كتبتها في مرحلة معينة وفي سياق معين، هذاك المرحلة وذاك السياق تغير كثيرا، لا على مستوى أنا سعيد برنوس تغيرت في أفكاري وفي مواقفي كما يتغير أي واحد إنسان يرشد وينضج، أو الدولة وفي سياساتها وأحزابها وحكوماتها وقراراتها كدير هذه القضية. صافي في سياق معين تقالت. إذا كان هذا الشيء ما عجبكمش ومازال المصرين أنكم توجعوا لداخل، أنا راني في المغرب وفي بلادي ومرحبا، أي واحد يجي عندي نمشي أنا وياه للمحكمة. ما غاديش ديروها، أنا متأكد ما غديروهاش، ولكن غتبقاو في هاد التيك توك هكا ياك مزيان، غتبقى تعاود لهم هاد السين، تتعاودها اليوم غدا عند بوشتا، اليوم عند بوشتا، بعد المصداقية والو ياك، غيبقاو هكا حتى هادوك اللي معاك غادي يملوا. انا كنقول لك هكا وقراها غدا 3 ايام 4 ايام غادي يملوا، غيبقاو ينسلوا وينسلوا وينسلوا وينسلوا، وستجد نفسك ما درتي حتى حلوة. صافي، وغتضطر تقلب عاود على شي هبيل ولا شي هبيله تحالف معاه، وما غتلقى غير الهباله، غتلقى دوار العجب. ذاك النهار طلع عندك وليتي كيحرض دوار العجب. تخيلوا معايا كل غيول بقى له دوار العجب يحرضو. سمعتي كدا شنو قال في هذيك التدويره؟ وشنو قال؟ قال هذه خائن، انه خائن، انا هنا في دواري ومستعد لان افعل واقوم. شتي فين وصلتي بالهبل ديالك هكا غير؟ شتي شكون بقى لك؟ قال لك دوار العجب، وبقات لك هذيك خيتي اللي كدير السحور للجزائريين ما عرف منين، كدير السحور للجزائريين ما عرف منين فين راها كدير السحور. ما فهمتش انا هاد الهبل. صافي بغات تقتل تبون بالسحور ولا تقتل شنقريحه بالسحور ولا ما فهمتش انا. شتي شكون بقى لك اكولا غيول؟ ها وشنو بقى لك اكولا غيول؟ ها وشنو بقى لك دابا؟ شد في هاد البعثيه هادي، هاد البعثيه نتاع بشرى، والله العظيم الا صالحه ليك. اي والله غادي تعاونك هذيك، راه عندها شي ابحاث كثيرة خطيرة. عاود قول كوكو زي يمشي، راه عندها داكشي ديال الياس العمري ويا وسميتو وابن عمي وابرنوس جمهورية الريح، ما ربما تلقاو عندي شي علاقة تما مع، فهمت، مع بوقبوحن ولا بوغديون ولا سعيد بارصا. سير كوكوزا، ها الفرصة، البعثيه راه عندها المعلومات. انا لقيت لكم السلوكه اليوم، صافي يلا جيبوها عندكم ال live هاد العشية، عندكم ما تجيبوهاش. فين كنا؟ كنا في هذيك القضية ديال ذاك الجزائري اللي كان كيطلع لمدة اسابيع واسابيع في نفس الموضوع. لمدة في نفس الموضوع ديال هذه القضية نتاع شهداء السعيديه. في ذاك الوقت انا كنطرح الاسئلة مع راسي وما بغيتش نشرحها بالطريقة هذه حتى اليوم، واكيد خوت بزاف تلقفوا هذه القضية هذه. والمشكلة انه في ذاك الوقت كان كيهجم علينا كيقول لنا خصكم علاش ما ديروش نتوما هذه وتهضروا عليها. انا ما نهضرش ابن عمي ونعطي للجزائري فين يتلذذ. شتي الفرق بين الرجال والشمايت؟ انا تايق في بلادي غدير خدمتها وغادي تجيب الحق لمواليه، وما نفتحش ال live انا باش نخلي جزائري يتلذذ. انا اللي غنتلذذ على الجزائري، انا اللي غنلعب كبير عليه، انا اللي غنحقرو، ما نخليلوش الفرصة فين هو يحقر ولو في التعليقات. يكتب لي في التعليقات ماشي رجال، ما قديتوش تجيو تديوه. هادشي اللي كان كيتقال لك ياسر كولاغيون وانت كنتي كدوزو عندك المسموم وال DRS كيدوزو عندك في اللايفات يوميا لمدة اسابيع. وشنو كيقولوا لك الجزائريين؟ كيقولوا لك انتوما ماشي رجال، ما قديتوش ديروا والو من اجل ابنائكم، وانت دايرها exprès وب script ومفروضه عليك. ومن موراها ب3 ايام الدرون جابت 4 تماما. بنت عمي، شتي الفرق بين واحد اللي كيبغي بلادو ومؤسسة بلادو وواحد يهينها بطريقتك وعن قصد مع سقف الإصرار والترصد. انت كدير داك الشيء exprès، وانا اتهمك يا كولاغيول، اتهمك انك كدير داك الشيء بسكريبت كيجيك. والهيطوكي اللي مازال ما عايقش، ما راه مازال غادي يعيق. راه كل نهار كيجيو عندي جوج ثلاثة كيقولوا لي كنعتذروا سعيد في ال privé، كل نهار 2 3 4 5 2 3 4 5. اسمح لنا خويا سعيد، راه كنا مقدمين كنسمعوا شي هضره وشي مرات في التعليقات وشي مرات كذا، اقسم بالله العلي العظيم. وشوية بشوية الامور هاي غادية وكتفرش. سعيد سدوا هذا الملف، هذا الملف هذا راه فيه خطيرة شريفه، راه ما فيهش ابرنوس وياسر مدابزين، راه فيه مجموعات، وفيه ياسر كولاغيول مع مجموعة كيضربوا المنصات المغربية الشريف، كيبغيو يعطيو نموذج ديال المغربي اللي سب والاعراض وسميتو والتصعصيع. الشريف ديالي راه ما غنتعطلش بزاف، ما بقاش بزاف الاخوان، انا اعدكم والله ما بقاش بزاف، قريب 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 قريب. كنتسنى غير واحد الاشارة ولا جوج اشارات وغنسد الموضوع définitivement. كنتسنى اشارة وغنسد الموضوع. مادام مازال ما جاتنيش الاشارة انا معاه، ونعرفوا فين غتخرج معاه ومع هاد الهياطيكا هادو. الله يحفظك العشير، تحياتي. ذاك النهار سيدي ياسر كولايور استعان بمايا الرقاصه، خرجوا له واحد الفيديو، شوفوا شنو كيقول عليها. دابا هي البارح قال لهم وا معليش نمشيو عند الرقاصه واه ويمشي لها الملف على ابرنوس باش تفتح عليا لايفات. قبل ذلك خليونا نشوفوا البرلمان. البارح هضر على البرلمان، والبارح تكلم على البرلمان، سمعوا اش كيقول على البرلمان. يعني نبيلة راه كاين الجواب السي ايوب، راه هما خرجوا رفضوه، قال لك ما يمكنش، راه رفضوا ما يمكنش. حتى مسالة التعليم السي ايوب، مسالة التعليم راه لا يمكن اصلاحه ولا مناصه الا مع الخصاصه. عرفتي علاش؟ لان حاميها حراميها، لان اللي كاسبين دوك المدارس هم الوزراء، وعلى راسهم بن كيران، هو يملك مدارس خصوصية وينظر للخصاصه.